السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلقة جديدة من برنامج مشكلات عقارية. تحدثنا في الحلقات السابقة عن عدة مشاكل وعدة نقاط مهمة. اليوم موضوعنا مختلف قليلا. سبق وصدر من قبل الحكومة التركية قانون الإعفاء الضريبي من أجل شراء العقارات في تركيا بالنسبة للأجانب. قانون الإعفاء هذا بتضمن إعفاءات على القيمة المضافة التي يمكن أن تبلغ في بعض الأحيان 18%، وحاليا هي 8% في أكثر تقدير. شروط الإعفاء الضريبي هي 3 شروط. الشرط الأول ألا يكون الشخص الذي تملك عقار في تركيا قد أقام في تركيا أو حصل على إقامة لمدة 6 أشهر قبل تاريخ الشراء. الشرط الثاني ألا يكون قد تملك عقار سابق في تركيا. الشرط الثالث أن يكون المبلغ الذي تم تحويله لشراء العقار قد تم من خلال حوالة بنكية بالدولار أو باليورو من خارج تركيا، أو أن يكون قد تم إحضار المبلغ باليد والتصريح عنه في المطار عند الدخول إلى تركيا، وإلا لن يتم احتساب الإعفاء الضريبي. أكثر الأخوة يقعون في هذا الخطأ ويحضرون المبالغ المالية من أجل دفع قيمة العقار باليد ولا يقومون بالتصريح عنها في المطار، أو بعضهم يقوم بإحضارها باليد ويصرح عنها في المطار ويضعها في الحساب البنكي ويحولها لقيمة الليرة التركية فورا ولا يحولها بقيمة الدولار أو اليورو. لذلك ننصح الإخوة أن ينتبهوا لهذه النقطة جدا من أجل أن يحصلوا على الإعفاءات الضريبية اللي حكينا عنها، وخاصة أن هي ممكن تكون مبالغ معتبرة جدا. طبعا هذا الأمر لا علاقة له بموضوع الحصول على الجنسية التركية من خلال العقار. في ناس عم يختلط عليها الأمر، وهذا ما سنتكلم عنه في الحلقة القادمة بموضوع الحصول على الجنسية التركية من خلال شراء عقار في تركيا. السلام عليكم.